وبعد ما الصينيه ديالنا خلصت كتجيب هاد زي الفل اهي اتحمرت على الوش. ايوه. حطينا في الارضيه يا جماعه حوالي اكتر من نص ساعه، بعد كده ربع ساعه فوق. وبالصحه والراحه. صحه والراحه. الف هنا. الصحه والراحه دي بتاعتهم هم المجال. الصحه والراس بالصحه والراحه ولا صحتين على قلبكم. على قلبكم. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في قناتنا الجديده انا والسعديه للكبار فقط. الكبار فقط يعني الناس اللي هي بتحترمنا وبتحترم الايه الحاجات اللي الواحد بيعملها. يوميات عادل والسعديه. ايوه يوميات عادل والسعديه. ما انا قلت ايه؟ ايوه لازم هي تحط البصمه بتاعتها وتقول اسمها. ماشي يا عم. زي ما شفتوا في الحلقات اللي فاتت اكلاتنا وفي رحلات، حاجات اكلات وحاجات رحلات. حاجات الرحلات بننزلها وحاجات الاكلات احنا بنعملها. النهارده امبارح نزلت السوق لقيت حاجه جميله جدا، سمك. السمك ده بقالي كتير ما شفتوش. السمك ده اسمه قراقير ده نيلي. الصيادين في المراكب هنا بيصطادوه، واللي عندهم شبك صغير بيصطادوه، مش في البحر يعني. السمك ده قريب من شبه القراميط، ماشي، وشبه هو اصلا من فصيله القشر البياض. شبه قشر البياض بالظبط، سمك قشر البياض لكن على اصغر شويه، حجمه اصغر بس طعمه معسل. السمك ده انا من 30 سنه كنت بصطاد في النيل، كنت بنصطاده. انا بقالي فتره كبيره ما شفتوش. لما كنا بنطلع الاقي الصيادين يطلعوا ونشوفهم قدام اللي هم المراكب دول، نشتري منهم مع الحاجه اللي الواحد صيادها عشان يبقى صيد سمكه 2 3. ماشي. النهارده هنعمل السمك ده هقليه قدامكم. ماشي. انا متبله من امبارح. قالك هيعملوا صينيه، هيعملوا صينيه في الفران. هيعملوا صينيه مع بطاطس وبصل وطماطم وكده. هيعملوا صينيه في الفران. انا كهدر بالمغربي. مش هطول عليكم، تابعوا بقى معانا. انا كهدر بالمغربي. ادي شكله يا جماعه، ادي شكل الايه بس احنا قاطعينه نصين اهو. شايفين شكله عامل ازاي؟ ده قراقير، اسمه قراقير، مالوش اسم تاني انا اعرفه. ده اسمه قراقير اهو زي ما انتم شايفينها كده. شايفين دي الراس. ماشي. طبعا نضفنا البطنيه الشبكه بتاعته جميله، وهنتبل كده. ده متبله، هنحط في الدقيق. متبلينه من امبارح. متبلينه من امبارح. هنحط في الدقيق. سكينه برضه في قطع الطرف. هاي عندك سكينه. نورك يعني اشديت كده شويه، حاجه بسيطه. ماشي. نقلي كده واحده واحده بسرعه. لازم يتقلي الاول قبل ما يتعمل صينيه عشان ما يتريش يا جماعه. ماشي اهو. انا بحب الاكل يا جماعه، كنا فاتحين مطعم مع بعضينا. نص قليه. يعني نص قليه يا جماعه. نص قليه يعني ما يستويش. ما يستويش قوي. ليش بتقليه؟ علاش عشان يمسك نفسه. علاش كتقليه؟ بقليه ليه؟ عشان يبقى ماسك نفسه، عشان ما يتقلش، عشان هو لحمه طري شويه. ايوه لحمه طري. هذه يعني الاستفاده من القلي. ايوه اهو. هنقليه قدامكم اهو. بصوا محضرين ايه بقى؟ ادي البطاطس. مكونات اهو. ده اللي هكمل في الطاجن بعد ما يطلع. ادي مكوناتها: بطاطس متقطعه شرايح، بصل متقطع جوليبيان اللي هو شرايح بردك، وعندنا ده يا جماعه البطروخ اللي طلعناه من كام سمكه كده، هنحطه على الجنب كده يبقى طعمه حلو. وعندنا صلصه طماطم جاهزه متسبكه وشرايح طماطم. ماشي. وبهارات والملح والفلفل بقى والحاجات دي. ملح وفلفل اسود وكمون. هنقلي كده ونرجع لكم تاني. السلام عليكم. انا دخلت مع الكوزينه. لازم. حيت هو يبقى يقول لي هاتي جيبي ما تجيبي. انا دخلت الكوزينه. ما بتحبش حد يامرها يا جماعه، لازم تساعد معايا، مع انك بتطمني يعني في الاكل، بس الحمد لله يعني ايه انا قدها وقدود يعني. هي شاطره في المطبخ، بس انا الاكل ده بحب اعمله ايه معاها كده. دي البطاطس. ونحطه بعدها البصل. احنا عندنا الصينيه اللي غتدخل الفران. البصل ده احط لي شويه بقى ملح مع شويه توابل سمك. ايوه. مع شويه كمون. ها هو شويه كمون. ايوه. كمين حلوين، شويه حلوين عشان الزفاره بس، مع ان السمك حلو بس. ماشي حلو قوي. ملح بردك. شويه الملح حيت السمك. ظبط شويه ملح هنا بردك. كل حاجه حلوه هناك بردك شويه معلي بس حلو قوي.
شويه توابل سمك بقى مع البصله. مع البصله كفايه. شويه توابل ديال السمك، جيبوا معلقه مع البصل عشان هيتحط في الارضيه فوقيه. شويه مش كتير. ماشي. هذه التتبيله ديال خلاص مش مشكله. او العطريه ديال الحوت، او بيسموها اسمه الحوت عندهم يا جماعه عشان هي مغربيه. انا غندير يدي، بس ماهوش سمك. انا غنخلط بيدي. اهي حطه في الارضيه. ايه السمك، البصله شرايح. ماشي. حطينا البصله هي الاولى، تحكيها شويه كده. ايوه تاخد شويه التوابل والحاجه. انا يدي غسلاها، ما تقولوش هذه راها ما غسلاش يديها. عندنا النظافه دي رقم واحد يا جماعه. تقولوا هذه نضيفها كويس. الخمره نضيفها حتى هي مغسوله. ماشي يلا. نطعم معقمينها بالكلور الاول. ماشي. هادشي كله تبناه باش يجينا الطعم. رصيهم رصه حلوه كده فنيه. الديكور يا جماعه في الاكل مهم قوي. يعني الحمد لله احنا الاثنين بنشترك مع بعضنا في الرحلات وفي الاكلات اللي احنا بنعملها، بس الاكلات المغربي يعني ما اقدرش اخش معاها فيها، صعبه شويه. هنوريكم بكره مره اكله مغربي، وعلى قناتها برضه، وعلى قناتها موجوده الاكلات المغربيه. حاجاتها سهله وجميله يا جماعه. انا عامله على قناتي الوصفات المغربيه، الحريره، الكسكسول، الرفيسه، عامله لكم هادشي كله. ماشي. لا خلي المطيشه. حطي بقى الرصي يا جماعه. قليناه نص قليه. لا احنا ما عشان ما يتريش، عشان يمسك نفسه، بس اللحم بتاعه طري شويه. احنا ما طيبناش، هو باقي احنا بس حمرنا الوجه شويه. ايوه بصوا ايوه كده الرصه والفن بتاع الاكل. حطي بقى يا جماعه البطروخ هنحطه، بس نحطه على جنب. دلوقتي ناخد معلقه كبيره، معلقه كبيره. ده البطاريق هتحطيها على جنب في اي حته على جنب. ماشي. هنا مثلا. لا في النص، لا هنا ما قلتش في النص عشان ايه. بس عارفين مكانه. وكده هيستوي من هنا. البطروخ بتاعها طري ففتح مننا. احنا غادي نحطوا لا حطي الصلصه. الصلصه الاول. بسم الله. الصلصه راه فيها مسبق يعني. هما ليهم طريقه ثانيه يا جماعه برضك هي نفسها، بس يعني انا بقول الحاجه اللي انا بعملها او المصريين بيعملوها. احنا المطيشه يعني طيبناها الاولى وحطينا المطيشه اللي هي الطماطم يا جماعه. المطيشه دي كلمه طماطم مغربي. يعني زي ما تقولوا شحرناها وحطينا ليها الكمون، يعني نفس البهارات اللي حطيناهم في الصلصه ديال المطيشه. معلش احنا حطينا شويه زيت الاول في الصينيه. الصينيه حطينا فيها شويه زيت مسحناها بيها. لا حيت انا الصلصه نفسها فيها زيت. احنا قالينهم في زيت. هو السمك يعني فيها زيت. السمك مدهن شويه. كفايه ما نعملوش كده اكتر من كده. طعمه جميل. لا عندكم الفلفله الحاره حطوها غويزيه. حطوا تقريبا واحد الكاس ديال الماء. شفتوا الرصه بقى اهي. ماشي. كاس ديال الماء. حط شويه ميه صغيرين بالجناب عشان ما يزفرش بس. خليها تجري. نفتح الفرن عليه من تحت الاول، واخر حاجه بقى يعني هتاخد لها دي حوالي نص ساعه والفرن شغال. هنشغل الفرن ونسويها ونرجع لكم تاني. تابعونا في قناتنا ودخلوا ديروا لنا اشتراك في القناه. هات الصينيه كده وريها لهم يا جماعه. اهي شكلها اهي معايا.